بربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله بربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله بربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله بربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله بربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله بربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله بربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله بربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى